الو. الو، السلام عليكم. هلا بيك يا قلبي. شلونك عمي؟ منو؟ انتم داقين على هذا الرقم قبل شوية. ياهو هذا الرقم شنو؟ يا لا تغشم نفسك اول شيء. منو حضرتك؟ انت منو يا هو من انت الداق علي؟ اي انا دقيت عليك، بس انت قبل شوية دقيت علي على هذا الرقم، هذا الرقم مال البيت. لا يا ابو حرام، حتى انا صار لي ما شاد رصيد من اول العام. انت من هو؟ عمي لا اول عام ولا ابد، انت مثل ولا منو حضرتك؟ يا ابو حرام وانت دقيت علي، انا لا منها ولا عليها، الله شاهد انا بشانه وابن عمي بالزرعات. شوتك تليفونك ها يا اخوي؟ انت ياهو؟ والله لا ياهو ولا ظل تحكي بهاي السوالف مالتك، تسوي لي نفسك ما ادري شنو. انت منو حضرتك داق على الرقم؟ انا مين لقيت رقمك؟ لقيته بالسحبه؟ والله يا يابا عاد ما اعرف، شوف انا الداق علي. والله لا ما الف ولا ابد، منو حضرتك؟ من انت؟ انا خالك ابو حسين، انت ياهو؟ خالي لا ابو حسين ولا ابد، شوف اقول لك اذا ما تقول منو اني، انا بالنسبة لي ضابط بالاستخبارات العسكرية. كل الهلا بك، اقول لك يابا محمدنا مسجون ما اشوف له چاره. خالي يا محمدكم انا والله لا من هنا علي اخذوه، الله شاهد لا من هنا علي اخذوه هنا بالزرعات. عمي لا زرعات ولا بد، اقول لك هذا ضابط، اجيب رقمك من وين ما تكون اجيبك اجيبه. زين اقول لك عندنا هذا محمدنا الثاني ما تشقلوا يمكم. خالي شو اسوي يمكم؟ دا اقول لك انت داق على الرقم اجيبك اجيبك، هسه تورطت وقلت لك هذا ضابط، انا ضابط حتى اجيبك بليل ما كان وين ما تصير اطلعك انا. اقول لك انت تجيبني انا ايش عندك وياي يا يابا؟ يابا مو داق على رقمي، شنو السالفة؟ ما تقول لي شنو السالفة الخاطر الله. والله يا يابا الله عليكم ما تستحون. اذا انا داق الله شاهد علي، امانة الله ورسوله، اقول لك هسه محمدنا ما تطلع. خالي اجيبك وانا على ابو حتى محمدكم، اتهمت اقول لك لا بغلط، اقول لك ترى انا هم اعرفه غلط الله شاهد. والله تغلط وشوف الله شو يكتب لك، اذا ما طلعك مثل الواو وين ما القاك الزمك. يمشي انا ابوك نبو الشيء لك تليفون. اكل خرا ولا كذب سز، والله انت ساقط بين عليك لا من عرب ولا ابد. لا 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 تغلط لا تغلط، انا اكل خرا يا ولد، يا ولد انت وين تاكل خرا لانه ما تعرف تسولف ومستهترين وتدقون على بنات العالم، ما تستحون، ما عندكم اعراض، مو عيب عليكم. اقول لك وانت ليش بنيه؟ مو علينا هذا التليفون ما اهلي، ايش فيك انت؟ محشش ما تستوعب؟ واهلك كلهم بنيه؟ انا يعني زوجتي يعني سودة بوجهك بوجه خطفك بوجه لزمك حتى تليفون. يعني انت متجوز؟ ايه. عندك خلفه؟ خالد انت شنو السالفة تريد تناسبني؟ دا اقول لك لا تدق بعد على هذا. يابا هو يا داق علي يا متى دقيت علي؟ اقول لك ولا تغلط بعد ها، حتى محمدنا ما اريد نطلعه، واذا ضابط انا ابوك لبسك رتبه. اكل خرا ولك، اكل خرا دبزز والله انا اكل خرا. وين انا اللي عندك بالبنك واهرب من جلدك جلد. وكشكاور ابن عمه همات يعني يشتغل بالحكومة، والله لا خليه يرجعك بالسكاني انت شاي، هو شاي شي بالمخ. والله لا خرا بالحكومة يشتغل بيها جاي ورد عنه. ولك انا ابوك نبو الشيء لك تليفون امشي. يا دبسزيه ساقطين، تدق على الرقم وشوف الله شو يكتب عليك. والله ادق عليه وغصبا عليك. يلا دق وشوف الله شو يكتب عليك. يا الله يا الله اقول لك. يلا ولي. اقول لك. قول. يعني محمدنا ما راح طلعه. خلاص يا طلع محمدكم ما تقول لي هو لا امان موبايل وطلع. اقول لك انت مو ضابط؟ اي ضابط. زين مو مشكلة، اقول لك يا دق على رقمكم. ايه من هو؟ انا دقيت بس هسه عرفنا هذا، هسه عرفت من الدقيت، هسه طلع محمدنا. هسه عرفت انت دقيت، انت من حضرتك رايد شيء؟ والله يابا انا حبيت اتعرف. هذا حبيت اتعرف، منين جبت الرقم؟ والله يا خان انطوني اياه. من انطاك اياه؟ انطاني اياه الزلمة خير ولا خير عليك. منو هذا الخير؟ قول لي منو؟ جوز ابن عمي ابن خالي. اسرار دولة، اسرار دولة. عمي مو دولة، ذاك اياه كان رجل لرجل، لا دولة ولا ابد. اقول لك زين محمد نطلعه ولا لا؟ ابرقتي انا اطلعه. خلاص اطلع لك محمد ببلاش، بس قول لي من انطاك الرقم. والله يا عم حرام، الله شاهد. يا عم انت الله انت ليش ما محمدكم كبره متعشي يمك، بس قول لي من انطاك الرقم. لا والله. والله ان شاء الله اليوم يتعشى يمك. اجل يابا انطاني يا ابن اختي يداوم بالدفاع، تعرفه؟ شو اسمه؟ اسمه ياسين، انا ابونا ابو الجرة كراعه، بس محمدنا طلعه ها. يا طلع بس هذا وين يداوم؟ يا فوج يا لواء. والله ما ادري بهاي الدائرة هاي اللي ينطون بيها فلوس. هاي اللي يصرفون بها فلوس، هاي الدائرة الوزارة. ايه. اي، اسمه ياسين محمد طه. انت مو قلت ياسين؟ هو ياسين محمد طه. ياسين محمد طه، من يا امام هو؟ وانت ايش عليك؟ إيه، مو غير اشوف اللقب، مو خاف اسم على اسم. اقول لك انت جاي تنصب علي، انت منين انت؟ اقول لك. انت مو تقول ياسين ابن اختي حتى ادز لك محمد ولا ياسين؟ اقول لك بعد لا تدق، ترى هذا الرقم مالته ما مالته هن، بعد لا تدق عليه. ودي يلا ولي، بعد لا تدق. انا بس يلا لا تغلط، يلا. يلا ولي. وطلع لنا محمدنا. زين، قال انا ابو محمدكم. يلا سلمنا علي على الاقل. هلا يا هلا. هلا.